تحب تكبر، خمم بالكبير. السوق التونسية سوق صغيرة. تونس هايلة للإنتاج، لكن البيوع فيها صعيب. خمم في السوق الأكبر. تعرفش إنه إحنا في إفريقيا؟ تعرفش انه جدنا الاكبر حنبعل، نهار اللي قلقوه الرومان وجاو يحبوا يحتلوا له كرتاج، مشى هز 38 فيل من افريقيا وسركل بهم روما؟ وقتها لا ثم Tunisair لا ستيان يا لالا، مشى مشيا على الاقدام ومشى سركل روما ب 38 فيل. علاش؟ خاطر البلاد هذه اسمها افريقيا، افريقيا اللي الشناوه يحبوا يحتلوها، والامريكان يحبوا يجيوا يحطوا فيها موطئ قدم، والفرنسيس بعقده ال colonialisme القديمة ماذا بيهم يقعدوا ديما مسيطرين عليها. افريقيا متاعنا. تحب تفك، فك في افريقيا يا سيدي. الفيلسوف العربي الكبير كلايبي بيجيش يقول يقول مع الناس هذوما لازمك جرومه. تعرف معناتها لازمك جرومه؟ معناتها مش مجرم، يلزمك تكون مهف، plus intelligent، طاير عليهم. ويواصل في كتابه غدوة خير اللي تقرا أكثر من 23 مليون مرة، شو يقول؟ يقول: أنتج يا حومة. دعوة للريادة في المؤسسات، دعوة لإنشاء المؤسسات. ما قالش امشي لوج خدمة في الكنام، قال أنتج يا حومة. en plus خلي مخاخهم فيك مصدومة. دعوة للتجديد، l'innovation. يلزمك تلقى ثنية اللي حتى حد ما عملها قبلك. حنبعل يا رانيا قال: إن لم أجد طريقا صنعت واحدا. ويواصل الفنان الكبير والفيلسوف العربي الكبير كلابي بيجيش يقول، حضر هنا الغناية غدوة خير، ايش يقول؟ يقول: انتج يا حومه في تونس، باريس وروما. internationalisation، mondialisation، يلزمك تخدم للسوق العالميه. بلاد السيد هذا فهم بلغه الحوم شنو يلزم ال message اللي يوصل للشباب. كيف يقول لك غدوه خير، غدوه خير مش شجعوني ويا كريمة متاع خدمة وراني انا طيارة وانتم مش فاهميني. يبقى طز فيك، انت طياره، si tu es طيارة prouve-le، prouve.